السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير كده كويس. وبصحة وكويسين. النهاردة فيديو جديد. قبل ما نبدأ نصلي على سيدنا محمد وندعي لأمواتنا بالرحمة وربنا يرحم أمواتنا جميعا. معانا ايه النهاردة؟ معانا لحمة مفرومة نص كيلو لحمة مفرومة، ومعانا مكرونة اقلام، ومعانا فلفل وبصل، ودي مية مغلية عشان نسلق المكرونة. هنعمل ايه النهاردة؟ هنعمل مكرونة بشاميل. مكرونة بشاميل. صليتوا بينا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. قبل ما نبدأ طبعا دوس لايك وتعملوا اشتراك وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلك اي فيديو جديد انا بنزله. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم كده ونبدأ كده واحدة واحدة. ننزل بقى كيسين المكرونة دول. كل كيس ده بتبقى 100 جرام، يعني اقل من نص كيلو. هنعمل كيسين عشان هعمل صينيتين. ماشي. اقلب بس المكرونه، حطيت لها معلقه زيت وملح في الميه، ونزلت المكرونه على الميه السخنه. اهم حاجه الميه تغلي معاكي وما تطوليش على المكرونه البشاميل، تبقى مستويه مهريه عشان ما تبقاش معجنه معاكي في الصينيه. ماشي. صليت على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. بعد كده هنخلي الميه تغلي، وهنشيل العين دي ونحط عين تانية. نجيب بقى نحضر البشاميل بتاعنا. هنسخن الحلة على النار عشان نحط لها كمية سمنة. هنحط شوية سمنة على زيت عشان ناخد الزيت ده يخلي الدقيق معاكي طري وما يتشربش معاكي الدقيق يكلكع معاكي ياما. انا بحب احط معلقة زيت يعني في البتاع، نحط معلقتين مرقة دول ندوبهم في السمنة وهي بتسخن كده، ونفكها ونحطهم مع بعض. نقلب بقى نحط المرقة دي ندوبها عشان نخلي السمنة تفك معاها وتاخد طعم المرقة معانا. عندك شوربة زودي شوربة، فراخ، شوربة لحمة، اللي يعجبك اعمليه. انا ولا عندي ولا شوربة فراخ ولا شوربة لحمة، وانا احط المرقة دي في الزيت او السمنة، وهنحط حبة دقيق. انا هحط دقيق كده بتاع 5-6 معالق دقيق كبار. ماشي. عشان انا عايزه اعمل كميه بشاميل حلوه تكون ياما، يعني مش عايزه اعمل حبه صغيرين. هندوب بس المرقه معانا، وهنقلب كده نفركها في الزيت كده والسمنه. هي معلقه زيت بس صغيره مش كتير. نحط بتاع 5 معالق كبار دقيق عشان نقلبهم مع بعض كده يفكوا مع بعض كده. انا احط معلقتين كمان كده 5-6 معالق. ماشي. عشان عايزه اعمل كميه بشاميل حلوه، مش هعمل كميه صغيره عشان تكفي معايا الصينيتين. اللهم صل على سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام. نقلب بقى فيها كويس عشان نحاول نشوح الدقيق وما يتحرقش مننا، ما يبقاش على نار عاليه قوي عشان ما يتلسعش منك ويتحرق. معانا طبعا كيس لبن، معانا كيلو الا ربع لبن. لو عندك شوربه زوديه، ما عندكش شوربه زودي بميه. نشوح طبعا الدقيق شوحناه. نحط بقى عليه اللبن كده كيلو الا ربع لبن، عليه كوبايتين شوربه او كوبايتين ميه حسب الكميه اللي انت تعمليها. ماشي. ندوب بقى فيه على قد ما نقدر، نقلبي بقى فيه كده عشان يتقل معاكي. لسه محطناش ملح ولا حطينا ملح ولا حطينا حاجه. احط بس ملح وفلفل اسمر لو عندك، شغلي نفسك بيه، يديكي طعم حلو وبيضك في البشاميل. وصلتي معايا حد هنا دوسي لايك واعملي اشتراك. نجيب بقى نحطها في حله تانية، ونجيب طاسه نسخنها شويه، نحط فيها معلقه سمنه. ادي كده وهياكل مكرونه بس بوتاجاز من بعيد عشان وانا شغاله فيه. ادي المكرونه وادي البشاميل على عين تانية. وانا هنا هحط اللحمه عشان كله يبقى جاهز مع بعضه في وقت واحد. المكرونه تستوي والبشاميل بيستوي
وايديكي في البشاميل على طول، ما تسيبهوش يقعد يتقل مع نفسه، هيتحرق منك ويتلسع، دي هيكلكع منك تحت. طبعا هنزل اللحمه الاول نفكها مع بعض كده، تاخد تشويحه كده على النار الاول كده، ايه صدمه عشان ما تنزلش معايا ميه مع البصل. اديها الاول صدمه كده ايه عشان ما تنزلش ميه مع مين، مع البصل. زي ما انت شايفه كده انا بديت تشويحه، والمكرونه شغاله والبشاميل شغال. خلاص المكرونه خلاص قربت دخلت في سوا. هاخد لها تكه صغيره بس ايه، اوريها لكم. بص اهي خلاص استوت خلاص. انا بس هطلعها من على النار واحطها ايه تتشطف. البشاميل شغال برضه كويس، هقلب بس من هنا وهنا. معلش معلقه دي وقعت على البوتاجاز، همسح كل ده بعد ما اخلص. وننزل بقى دلوقتي البصل، بصلتين وقطعهم مع قرنين فلفل، واحد حامي وواحد بارد. هنشيل بس ديت المكرونه نحطها في المصفى ونرجع البشاميل مكانه. صليتوا بنا على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. نقلب بقى اللحمه مفرومه لحد ما تتعصق خالص، ولسه محطتلهاش ملح ولا حطيتلها ملح ولا حطيتلها اي حاجه. هنزود ملح، نحط فلفل اسمر معاها. عايز تحطي قرفه حطي، عندك حبهان بودره توابل بودره حطي، لكن انا بحب اللحمه ايه طعمها يبقى يبين كده. طبعا الدقيق اللي وقع مني دوت لو رفعت الحامل، حامل سخن مولع عشان شغاله على العيون كلها، مش هقدر ايه ارفع الحامل دلوقتي لما اخلص كل الاكل اللي معايا وانضف البوتاجاز تنظيفه حلو. ماشي عشان محدش ايه يعلق على البوتاجاز وقع عليه دقيق ومتوسخ والكلام ده. انا ما اخلص عشان الحامل بتاع البوتاجاز الاتنين سخنين والعيون شغاله والاكل شغال. هخلص وهنضف كل ده مع بعض. حطيت ملح وفلفل اسمر، وحطيت بدك ملح وفلفل اسمر على بشاميل. اهم حاجه اوعي تنسي انت حاطه مرقه، يعني تظبطي ملح بشاميل حلو زي ما انت شايفه كده. تقلبي تقليبه كويسه من هنا وهنا، عينك على الحاجتين. ماشي وبسم الله ما شاء الله، يعني الحاجه اتعملت معايا صينيتين حلوين. تاكلي صينيه وتخلي صينيه لبكره، تشيلي صينيه، يعني ايه مش هتقولك لا، حسب عدد افراد اسرتك اللي عندك. ماشي صليتوا بنا على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. ماشي واحد صوته تعبان بسبب الظروف اللي عنده، الحمد لله ايه على كل حال. نقلب بس بشاميل كده ايه ايديك فيه على طول. انا طفيت خلاص على اللحمه اللي هي عصقتها خلاص وظبطت لها ملحها. نقلب بس ايه البشاميل عشان يتقل، عشان كنت موطيه نار عليه عشان ما يتلسعش مني على البوتاجاز وانا شغاله في المكرونه وايه واللحم. نزود شويه ملح كده ونقلبه تاني. نجيب بقى طبق كبير كده خلاص بيخش في السوا، طبق كبير كده عشان ايه احط فيه المكرونه. انزل المكرونه كلها، الكميه احنا عملناها كلها زي ما انتم شايفين كده، فكها من بعضها ونقلب، نحط هنا ونحط. ننزل بقى بشاميل كده ايه حلو، حبه حلوين على المكرونه يفكوها معانا كده ايه ويخلوها ايه طعم بشاميل كده، وانت بتاكلي فيها طعم البشاميل ظهر معاكي زي ما انت شايفه كده. تقلبي بقى الكميه دي كلها ببعضها، هتحطيهم رقات رقات تحطيها، هتحطيهم على بعض زي ما انا هعمل كده حطيها، عشان ايه يبقى كل خرطه فيها اللحمه بتاعتها وتبقى المكرونه داخله جوه اللحمه كده ومتنكهه بيها. انا كنت اول بعمل رقات ورقات الاقي المكرونه ايه الحرف بتاعها مش واصل لها لحمه. اما كده لما تحطي الخلطه كلها على بعضها تكون كل المكرونايه واصل لها لحم، كل خلطه تقطعيها من حرف من نص من اي حته يكون مليانه لحمه فيها وموجوده لحمه فيها. زي ما انت شايفه كده نقلب، حطينا كل الخلطه على بعض عشان هنجيب صينيتين نحطهم فيها. بتاكلي معتيني معلقتين كده ايه كلهم عمال ما تخلصي، كان لسه جاي من الدرس وجاي ايه من الحاجه. طبعا انا قلت لكم انا هعمل البوتاجاز ده بعد ما اخلص عشان الحمالات سخنه بتاعه البوتاجاز.
ادي كده صينيتين حطيناهم كده نرصهم بس رصه حلوه، واي مكرونه واقفه كده على جنب، واقفه بطولها، واقفه كده بننيمها عشان ما تبقاش داخله جوه الفرن تتحرق زي ما انت شايفه كده. نحط بقى ايه بشاميل بقى ايه ونغرق بقى، نحط كله بشاميل ونغطي بقى البشاميل كله كده. كده احنا سايقين المكرونه بشويه بشاميل قبل ما نحط فيها ايه اللحم، يعني المكرونه من جوه متشربه ايه بشاميل، يعني متغيره من جوه ومن بره زي ما انت شايفه كده. ننزل بقى كل الكميه هنا وهنا عشان هندخلها الفرن، ونطلع بقى ايه احلى صينيه مكرونه بشاميل. يلا كده بقى ايه نسويها الاول. المواد مش هحط لها جبنه موتزاريلا ولا جبنه شيدر، هي ايه هتتحمر منها لنفسها. يلا بينا على الفرن، وهي دي النتيجه بعد ما طلعت من الفرن. بسم الله ما شاء الله اللهم بارك، بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. صينيه بشاميل مكرونه باللحمه كده ايه تستاهل بقكم، من غير ولا جبنه موتزاريلا ولا شيدر ولا اي افتكاسات، هي كده كده منها فيها جميله. بسم الله ما شاء الله جميله. بس انا سيبها تبرد عشان اقطعها خرط. اشوفكم على خير فيديو جديد. السلام ورحمه الله وبركاته.